طاجن باميه بالداود باشا، حبه فلفل احمر هم قبل كل حاجه عشان ايه افهمك بس احنا بنعمل ايه. وادي حبه بصل ابيض، وبهاراتي بقى اللي مغيره حياتي، حبه كركم، حبه توابل، حبه ثوم، حبه كمون، بهارات، حبه المطحون، وخلي حبه السكر دول على جنب، والملح والفلفل. ادي ملح وادي فلفل، ده للكفته، وشويه كزبره خضراء. حلوه. هنعمل بقى ايه سيلكشن توجذر قبل كل حاجه. حبه بقسماط عشان يربطوا معايا. الجايه نحط بقى شويه زيت هنا، وادي البصل بتاعي، وادي الثوم، ونقلب. ادي اللحمه بتاعتي، حبة سكر، الريحة طالعة، الله أكبر، الله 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 يا بلادنا الله. حبة الفلفل الأحمر عمل شغل عالي أوي أوي. كل التوابل بتاعتي أهي، الله الله الله. عايزه البصلية بتاعتي تحمر، دي هريسه، طماطم موريه، طماطم فريش، دي البامية بتاعتي. يا سلام بقى لو اديها شوية شبت وكزبرة خضرة اهو. وادي الهوت ووتر، نغطي بدل ما احطها في طاجن احطها كده عشان اشبع من جمالها وشكلها الحلو. يا صلاة النبي، اي والله والنبي.